الحمد لله الذي خلق الإنسان وأنزل له القرآن ويسر له أسباب المعرفة والبيان، والصلاة والسلام على النبي الأمي المبعوث إلى الإنس والجان. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وفي الحديث الشريف: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتدع أجنحتها لطالب العلم رضا بما صنع. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله الكريم. رئيس الحفلة المؤقر وأساتذة الأجلة وزملاء الأعزة، أريد أن أكتب أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع فضل العلم والعلماء. أيها المستمعون، يكفي لشرف العلم أنه صفة جليلة من صفات الله، وانعكاس نابع من أسماء الله العليا. وليس العلم هو الحفظ والاستزهار فقط، وليس العلم هو الجمع ولا الادخار فحسب، فذاك شان البلغاء العجماء أو شان المسجلة والآلة السماء. ولكن العلم هو الفهم والإدراك، العلم هو التفقه والمعرفة، العلم هو الذي ينير القلب ويرفع شان صاحبه ويدعوه إلى العمل والتطبيق. والعلم والدين توأمان في الإسلام، لا ينفك أحدهما عن الآخر، كما لا ينفك جلد البدن عن صاحبه. فالإسلام يدعو إلى العمل، ولا عمل إلا بعد العلم، فلا بد إذن لصاحب الدين أن يتلقى العلم أولا. ومن الأمور البديهية أن الإسلام رفع شأن العلم وحث على طلبه ودعاه في الواجبات الأولية. وقال عز من قائل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال المعلم الأول والآخر صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: العالم والمتعلم شريكان في الخير، وسائر الناس همج لا خير. فكن عالما أو متعلما أو مستمعا، ولا تكن الرابعة فتهلك. إخوتي الأحبة، لا بقاء للعلم ولا ضيوع إلا ببقاء الطالبين الراغبين فيه والمتعلمين المخلصين له، الباذلين نفوسهم ونفائسهم في سبيله، فإنهم هم الذين ينقلون العلم إلى الأجيال القادمة وأرزه خصبة قدراء. والعلم لا يعطي نوره إلا من يطهر نفسه ويزكي قلبه من الآفات والسيئات. ولله در القائل: شكوت إلى وكيء سوء حفظي فأوصاني بترك المعاصي. وقال: العلم نور من إله ونور الله لا يعطى لعاص. إن العلم إرث الأنبياء، فإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فالراسخون في العلم ورثة الأنبياء، وهم الذين طلبوا العلم من نبعه الأصيل وسلكوا سبيل الاستقامة وعملوا بما علموا، فنظر الله قلوبهم بالعلم وأنتق ألسنتهم بالحق وجعلهم مصابيح الهدى ومنارات التقى ودعاة الرشاد ومصلح العباد. فيا تلاميذ محمد، أقبلوا على طلب العلم من مناهله الطيبة، واهتموا بدراسة القرآن والحديث والفقه والأدب وغيرها من العلوم الأخرى، وتعلموا لتعلموا الناس، وتفقهوا لتتقوا من الله، واعكفوا على طلب العلم الشرعي أولا، وكونوا في العمل هداة، وكونوا في العلم رفادا، وفي العمل هداة، وفي السلوك أسوة. فما الإسلام إلا علم ودين، ولا نجاح ولا سعادة إلا بهما. والله يقول الحق ويهدي السبيل. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.